الأغلب يسأل ليش أغلب الطرق قبل الحرم بمسافة مغلقة لن يوجد فيها مصلين بكثافة بانتشار المسارين. شوفوا كيف امتدادها حتى وصولا بالحرم. هذه الساحات ساحات التوسعات ما شاء الله تبارك الله. كذلك طريق الغزة كما تشاهدون كثافة المصلين من الحرم إلى طريق الغزة بالكامل، والطرق المجاورة الأخرى شارع جياد وشارع إبراهيم الخليل والشوارع المحيطة بالحرم تم تأمينها بالكامل للمصلين لكثافة الصلاة في ليلة 27.